ايه الاخبار؟ كنا بنعاين موقع جديد ولقينا السلم اللي قدامنا ده موجود هناك. واحد من اسوأ السلالم اللي ممكن حد يعملها او يستخدمها. السلم ده هو السلم الوحيد اللي موجود في الفيلا. هو واصل فعليا من البدروم لحد الروف، ومكانه موجود في نص البيت بالظبط. والحقيقة الأسوأ من مكانه هو التصميم بتاع السلم نفسه. السلم دوران معمول على دايرة ضيقة جدا، فمخلية شكله لوحده بس يدوخ. استخدامه كمان أصعب. السلم الدوران دايما بيعجب الناس كشكل، وممكن يكون نقطة بيع كويسة. يعني العميل لما بيعرف إن في سلم دوران في الفيلا بيحس إنها حاجة حلوة، وأكيد هيكون شكله واستخدامه سهل. لكن الحقيقة زي ما انتوا شايفين، السلم ضيق جدا ويوقع. الصراحة الاستخدام بتاعه هيكون خطير جدا سواء للكبار أو الصغيرين. الناحية اليمين دي مش معدية ال10 سنتي، حتى لو تركب عليها رخام هتكون ضيقة جدا إن حد يحط رجله عليها. غالبا لو حد حط رجله وهو مش واخد باله هياخد السلم ده كله لحد الآخر مرة واحدة. فكرة كمان إنه واصل لحد البدروم بدون فاصل غريبة جدا، لأنه ده المكان اللي اوريدي فيه باركنج العربية وفيه غرف خدمة والرطوبة فيه عالية جدا. فالتحكم في درجة حرارة المكان سواء بالتدفئة أو بالتبريد، إنه يتركب تكييفات، هيكون صعب جدا مع وجود فتحة بالحجم ده في المكان ده. غالبا اللي هنضطر نعمله هو ان السلم هيتكسر بالكامل، وهتتقفل الفتحة دي بالكامل، وهيتفتح في مكان تاني، والبدروم هيكون معزول. دايما لازم ناخد بالنا من تفاصيل صغيرة زي كده واحنا بنشتري المكان، لانها ممكن تكون باينة ان هي نقطة قوة، لكن في الحقيقة هي نقطة ضعف وعيب خطير صعب جدا ان احنا نحله. قولولنا ايه رأيكم؟